اجي نشوفوا عرس في العروبية ديال شينوا. عرس في شينوا هو خوني خوني. داك شنو هو كيديروا قنبول في العرس ديالهم باش يجريو على الارواح الشريرة. هبيل تهبيله وتهنات القبيلة. القنبول بالشينوا هو 鞭炮 鞭炮. انا كنقول تلوث الهواء منين جاي؟ على شوية كنعيط لهم البومبيه شنو هو في الثقافة ديالهم، كيعطيوك الكارو باش يرحبوا بك. انا قلت لهم الله يعفو راني ما كنكميش. حتى الكلب لبسين حوايج العرس بحال غيتزوج وانا باقي بلا. هنا ما فهمتش كيديروا واش كيتشاموا ولا كيتباوسوا. تبغي شي واحد بشوية هي 亲吻亲吻. جابوا لهم التفاح 苹果 كتعني هي السلام، العنب 葡萄 كتعني هي الخير، فاكهة التنين 火龙果 كتعني هي good luck، البنان 香蕉 كيعني هو الريحة الزوينة، الليمون 橘子 كيعني هو النجاح. خونا العريس جاب التيتازه ديالو بطه ديال بعاني، ما عرفتش واش حيت جاتو كتشبه البطة ولا حيت بغى يتعشى بها اليوم. بطه بشنويه هي 鸭子鸭子. هنا بقاو كيشربوا والديهم اتاي، تشرب اتاي بالشنويه هي 喝茶喝茶. ووالديهم عطاوهم 红包، 红包 هو واحد الظرف كيكونوا فيه الفلوس، حتى هما فرقوا علينا 红包. وفي الاخر لقيت فيه 10 块، 10 块 هي 15 درهم مغربية. وبنادم شحال كيموت على الفلوس، على 15 درهم مغربية كانوا يقتلوا بعضياتهم. الا كان كيسحب لك حطوا لنا دجاجه بالدغميره فانت غلط، حطوا لنا جرانه بالدغميره وحوته ديال الواد. للاسف بقيت بالجوع كالعادة. الشيبانيين ديال العروبية بقاو كيجمعوا الماكلة باش يتعشاو بها بالليل، حيت شنو ما عندهمش مع التبذير. القاعدة زوينة في شناوه، يلاه قيد ما ينفعك اخبر.